لكن هناك من يقول بأن هناك ثمن ربما تحصل عليه سوريا إذا ما تم فعلا إخراج الإيراني من الأراضي السورية. هل هناك ثمن سياسي معنوي عسكري معين في هذا الإطار؟ كما قلت في البداية، طالما أن هذه العلاقة ليست مطروحة بالبازار فلا يمكن لهم أن يقدموا الثمن، والجواب سيكون واضح. لا يجرؤوا على طرح هذا الثمن يعني، وطرح من قبل دول مختلفة منها السعودية على سبيل المثال في بداية الحرب، وليس فقط في بداياتها، في مراحل متعددة كان الطرح إذا قطعت سوريا علاقاتها مع إيران سيصبح الوضع في سوريا طبيعي. هذا المبدأ مرفوض بالنسبة لنا. قدمت إليكم يعني مبادرات إذا صح التعبير في هذا الإطار من قبل السعودية خلال الحرب؟ نعم. طبعا أكثر من مرة. لا، ليست كانت تطرح بشكل واضح مباشر. العلاقة مع إيران كانت أساس، وموقف السعودية معلن بهذا الموضوع. أنا لا أطرح سر يعني. لا. طيب، هنا كمان في مسألة بالشارع يعني، والمتابعين كان في سوريا، في إيران، في لبنان، كل من يتابع، ما هي طبيعة، يعني نحن نتحدث عن الإيراني، نتحدث عن تواجده في سوريا، لكن فعلا في الآونة الأخيرة ما عدنا نعرف شو طبيعة هذا التواجد. يعني هناك من يقول أنه هذا التواجد شكله نوع الإيرانيين. شو هو التواجد؟ البعض بيسميه مستشارين إيرانيين، حتى وزير الخارجية السورية سمى أن هناك مستشارين إيرانيين. بالوقت نفسه هناك نلاحظ هناك شهداء إيرانيين، هناك يعني نوع من التواجد الإيراني الموجود في سوريا. سيادة الرئيس، صراحة ما هي طبيعة الإيراني الموجود الآن في سوريا؟ كلمة مستشار تستخدم أحيانا بمعنى واسع، يعني هذا المستشار الموجود لدينا من خلال العلاقة القديمة مع إيران حتى قبل الحرب، لأن العلاقة العسكرية يعني وثيقة. عندما ينتقل هذا التشكيل العسكري إلى القتال يتحول من مستشار إلى مقاتل يعني. فالكلمة هي متعددة الاتجاهات. هناك مستشارين إيرانيين في سوريا، هذا أكيد، وهناك مجموعات من المتطوعين من الإيرانيين الذين أتوا للقتال في سوريا يقودهم ضباط إيرانيون. فإيران قاتلت، وإيران دافعت عن الشعب السوري وقدمت دماء. لذلك نحن عندما نقول مستشارين ربما هي تسمية عامة، ولكن هذا لا يعني بأننا نخجل من أي وجود إيراني لو كان بشكل رسمي. لكن استخدام كلمة مستشارين لأنه لا يوجد وحدات إيرانية نظامية مقاتلة في سوريا. تشكيل تماما، كتيبة أو لواء أو فرقة غير موجود. يعني لا يمكن أن تخبأها أولا. ولماذا نخجل بها؟ يعني عندما دعينا الروسي للمجيء بشكل شرعي لم نخجل، ولو كان هناك تشكيل إيراني سنعلن عنه. هذه علاقات بحاجة لاتفاقيات بين الدولتين تمر على البرلمانات، لا يمكن يعني إخفاء هذه العلاقات. وأنتم دعوتم المستشارين الإيرانيين للحضور؟ نحن منذ البداية دعينا الإيراني ودعينا الروسي، وكنا بحاجة لدعم هذه الدول، ولبت النداء طبعا. وأكثر من مرة سيادة الرئيس قلتم أنه في سوريا لا يوجد هناك قواعد إيرانية. صحيح. يعني أولا، لماذا لا يوجد هناك قواعد إيرانية بينما نلاحظ مثلا هناك عدة قواعد روسية موجودة؟ لا يوجد أي شيء يمنع وجود هذه القواعد طالما أن إيران دولة حليفة كما هي روسيا. يعني إذا طلبت توافقون؟ لو نحن طلبنا سنطلب منها الموافقة. هو العكس، يعني نحن نطلب وجود هذه القوات لكي تدعمنا. إيران لم تطلب، وليس لها مصلحة سوى ضرب الإرهاب، ولكن تطور الحرب هو الذي دعا لتطور طبيعة هذا الوجود. هذا حصل بالنسبة للروسي. في البدايات كان الدعم الروسي كما هو الدعم الإيراني مختلف عن اليوم. تطور دعم الإرهاب دوليا وعالميا عندما تصدى الجيش السوري لأولئك الإرهابيين، وتطور معه الوجود العسكري الروسي والإيراني. في مرحلة من المراحل وجدنا بأن طبعا مع الروس وجود قواعد عسكرية جوية ضروري للدعم الجوي للجيش السوري. والآن لو وجدنا بالتعاون أو بالتنسيق أو بالحوار مع الإيرانيين بأن هناك حاجة لوجود قواعد عسكرية إيرانية لن نتردد. ولكن حاليا الدعم الإيراني بشكله الحالي هو جيد وفعال.